الماتش والشوط الأول يعني في دلائل كتيرة أوي، والموضوع باين أوي إن اللعيبة بتاعتنا متكتّفة، اللعيبة مش عارفة تلعب، ما فيش اختراقات من العمق، ما فيش عرضيات، وحتى لو العرضية اللي اتعملت من الركنية مش بتاعتك، بتاعة الحارس بتاع سموحة. آآ اتعمل علينا هجمة بعد ما جبنا الجون، لولا الزحلقة بتاعة عبده يحيى كانت الكورة دي فيها كلام تاني. الحمد لله إن هي عدِّت على خير. يا جدعان العبوا شوية. المدرب بتاعنا مش عارف يخلّي اللعيبة بتاعتنا تلعب براحتها ومرتاحة، لا في اختراقات من العمق ولا في عرضيات، حتى العرضيات أصلًا مش بتاعتك. أنت ليه مكتِّف اللعيبة، ليه مكتِّف اللعيبة؟ لمّا نزّلت إمام عاشور في النُص، بقى في شوية راحة لبن رمضان، عرف يلعب وعرف يروح وعرف ييجي، سحب معاه كام لاعب. لولا التسديدة بتاعة بلعمري اللي فيها هي أصلًا الجول كلّه، التسديدة بتاعة بلعمري، التعدية والفولو بتاع مروان عثمان، لولا كده ما كانش الجون هييجي. برضه حلول فردية، ليه ما فيش حلول جماعية؟ أنا ليه ما فيش عندي حلول جماعية؟ ليه دايمًا اللعيبة بتاعتي متكتّفة ومش ظاهرة؟ بن شرقي مش ظاهر وإمام عاشور مش ظاهر وبن رمضان مش ظاهر، بلعمري مش ظاهر، اللعيبة بتاعتي كلّها مش ظاهرة ليه؟ ليه؟ أنا عندي لحد دلوقتي أحسن لاعب في المباراة أو أحسن لاعب في الشوط الأول لحد دلوقتي هو مروان عطية. مروان عطية اللي عمّال بيهاجم هنا وبيدافع هنا وبيمرّر هنا ووِش رجل هنا وأوفر هنا. مش عارف تعدّي من اللعيبة، مش عارف تعمل هجمة، مش عارف تعمل هجمة واحدة، ليه؟ لازم هندعم ولازم هنقف في ضهر الأهلي، كل الكلام ده جميل، بس أنا برضه عايز أشوف أداء في الملعب. اللعيبة بتاعتي متكتّفة ليه؟ ليه؟